اذا فاتك باب التوبة لا يفوتك باب الحسين. على راد الحسين يعطى. الحسين اعطى لله كل ما يملك. شوف كرم الحسين، الهي ان كان هذا يرضيك فخذ حتى ترضى. الله اكرم من الحسين، ولذلك طال كل هاي المكانة وهاي العزة. وباب من ابواب الجنة اسمه الحسين. اقول للبعيد يا عاصي اللي تريد تتوب وندمان، فاتتك التوبة ليلة القدر، ما تقدر تدخل الجنة من باب التوبة. راح عليك شهر رمضان، فاتك شهر ذي الحجة، تمسك بالحسين، عندك باب، تعال ادخل من باب الحسين الجنة. رسول الله يقول: ألا وإن الحسين باب من أبواب الجنة، من عانده حرم الله عليه ريح الجنة. حسين باب من أبواب الجنة. إذا فاتك باب التوبة لا يفوتك باب الحسين. والحسين سفينة، كلنا سفن النجاة، ولكن سفينة الحسين في أوسع وفي لجج البحار أسرع. احنا غير حسين ما عندنا وسيلة، والذنوب هواي كفتها ثقيلة.